E pronto da mangiare. النهارده عملنا فراخ بروستد، حاجه كده خطيره واحلى كمان من اللي بتتقدم في المطاعم اللي انتوا عارفينها، مش عايزين نقول اسماء. طبعا الفراخ البروستد بتاعتي قرمشه بقى وحاجه كده جامده. وطبعا الفراخ بتاعتنا ما تحلاش الا بايه؟ الا بالصوص بتاع الكاتشب الخطير، وحاجه كده جامده جدا. عايزه اوريكم الشكل بتاعها خطير ازاي. افتح لكم واحده، شايفه من جوه عامله ازاي؟ شايفه مستويه ازاي؟ وكمان ولا فيها اي حاجه، دايبه دوب، خطيره. عايزين نقطع حته كمان. شايفه الفراخ عامله ازاي من جوه مستويه، ولا سلقتها ولا اي حاجه، سويتها بطريقه بس بسيطه هقول لكم عليها في الفيديو. لو عايزه بقى تعرفي انا عملت الجمدان ده ازاي، ادخلي على قناتي اكلات ايطاليه مصريه مطبخ رشا وانتي تعرفي انا عملت البروستد الخطير